غبت غياب قمرة ليل عالليل، انوحش والناطرة بفرقاك. عالليل. شنو اسباب هجرك؟ فرض علل، ولك حق لو خلل لهواك بيه. احنا بعد لازم اعلل. اي طبعا. قلت له انت الكاظم شعلت ود وياي، انت اللي شمتيت الراحة. وياي. شعلل وانت ما خليت وياي، عذر يغفر لك السويت بيه. الله الله. قال انا السويت، قولوا هاك عناي، انا نرتب محنت تصير. عوني. سؤال اسال، سؤال اسال ولو بتكذب عني محنت انت وسؤالك فرج لي. الله. قلت له عوف المحنة واشرك محنتاك وانت على الغروب فاضت. محنتك؟ بعزاي جفوف عذال محنيتك تضحك والنقاب انطبع بي. قال افا لا والحسن ما يوم حنيت ايدي الا فرحتك ولك. الله. نسيت بيوم ظهر عليك حنيت ولك حتى استحيت من الزكية. الله الله. قلت له اثم ظنك ضمير مرض لا غاد استغفر ما نسيت اليوم لو غد. نشوفك جاي قوة اشتمر لا غاد ولك كم رقضة طويريج بيه. الله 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 الله. قال علامك تستهين بقلبي يرداك، علامك امنيت الراد، علامك لبستني طرق يردك، علامك تتهمني اثم بيه. الله. فقلت له اثم ما متهم شخصك وزارين مريض وشاد لطروشك. وزارين. عوف السيد اليمنى. وزورا. وزورا عتبتك وبعتبتك خنت بيه. قال دليل ان كان قاس وياك عتبه، عذره الوقت جره وحيل عتبيه. انا الملقاك ما خليت عتبه، شلحت الباب قالوا جاي لي. الله الله. قلت له الصراحه دمعت، ما تنازلت. صراحه دمعت وعيون بيدين يحنن واللي يحملن زعل باده. شلع قلبي انشلع قلبي كشلعة باب بيدين علي من قلت لي شالع باب لي. الله. ختمة مساجد.